السلام عليكم خوتي مغاربه، مرحبا بكم في Marketplace Tanger العقارية ان شاء الله. جبتكم واحد الدار في محفظة كاينه في التجزئة ديال دار الصحافة حدا الملعب، حدا الكامبو بالضبط. نعطيكم تاع الموقع ديالها بالضبط، تعرفوا حتى الموقع ديالها exact. الموقع ديالها مع الملعب، تجزئه الملعب الكبير زياتن. دار الصحافة خوتي، تجزئه فيها الدار كتكون من جوج كراجات كبارين والسده سكنه، فيها السده سكنه وثلاثة طبقات، يعني مجموع اربعة طبقات والكراجات جوج. 120 في الارض، في الطبقة الاولى عاطيه 135 متر مساحه. تبارك الله مساحة كبيره، الدار جديده، finition رقم واحد. انسان باش يتاكد راه كاينه السوارت ديالها، اتصل 105 يفتح لك تشوفها من داخل، بحال قصر عامله من داخل، finition روعه. تجزئه كما كتشوفوا معنا الدار محافظة بالارض بالدار بكل شيء، هذا الملعب الكبير في دار الصحافة خوتي. تتكم les informations ديالها. الثمن ديالها 400 مليون، الثمن 400 مليون مع المفاهمه، راه الثمن قابل للنقاش. يعني الثمن ديالها 4 ديال الملايين ديال الدرهم، يعني كل مليون درهم كيساوي 100 مليون سنتيم. المهم بغيتو معلومات كثار، تعرفوا معلومات كثار، اتصل ب 105 وقول له صارتوا الصويره الدار، يعطيك المعلومات ديالها. وشكرا، السلام عليكم، مع السلامه.